بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، سنة ميلادية جديدة طيبة على الجميع إن شاء الله. بداية موسمه الكشفي الجديد، نتطرق إلى نشاطات كثيرة. أول النشاطات هي هذه الخرجة الخلوية. أولا أعرف عن نفسي، القائد شمس الدين صولي، لنتعرف مع بعض على كواليس هذه الخرجة. تابعوني. نحن في فترة الصباح أليس كذلك؟ نعم، فترة الصباح، فترة تحضيرات للغداء. أما بعد التحضيرات تبدأ الورشات. أنا قائد الورشة المسائية، مسؤول على أسئلة في المجالات الصحية البيئية إن شاء الله الدينية. إذن سنلتقي مساء بإذن الله إن شاء الله. شكرا قائد. الكشاف متقدم الشهيد سعال بوزيد. إذن نظمنا رفقة قائد هذه الوحدة القائد نصر الدين بالحاطم، الذي نحييه على هذه الفكرة الجميلة. خرجة خلوية إلى غابة جبل قريون ببلدية أولاد قاسم، حيث قسمنا وحدة الكشاف إلى 3 طلائع. كل طليعة أخذت مكان معين في هذه الغابة، وكل طليعة مكلفة بإعداد وجبة غداء. إذن كل طليعة مكلفة بإعداد الوجبة، ولديهم حيث لكل طليعة جميع الوسائل المتاحة لهذه الوجبة، على أن يكون تقييم الوجبات على الساعة 12. بدأوا في الإعداد الساعة 10. الآن نحن على الساعة 10 تقريبا. على بعد ساعتين سنقيم كل طليعة رافقوني الآن لنتعرف على كل طليعة. البداية ستكون مع طليعة الأمير عبد القادر. تابعوني. طليعة جميلة. إذن هذه هي طليعة الأمير عبد القادر. قدم نفسك. كشاف متقدم غزلان محمد عبد الرحمن عارف طالع الأمير عبد القادر. جميل. على ما أظن يوجد نظام رائع في هذه الطليعة. إذن نبدأ بالأطباق التي أعددتموها. عندنا شواء، فريت أومليت، حميص وبيري. أظن أن الطليعة الثانية هي طليعة محمد بوراس، ونلاحظ أن الكشافين متوترين لعدم ضيق الوقت، نظرا لضيق الوقت. تابعوني لنتعرف على ماذا أعد. كشاف بن خمي خير الدين عارف طليعة محمد بوراس. قائمة الوجبات التي أعدتموها. قائمة الوجبات حميص أيضا، فريت أومليت وشواء وبطاطا بالبيض. بطاطا بالبيض يعني فريت أومليت. بطاطا في نصها البيض. مشرشمة. سلطة. الله يبارك، ما شاء الله ما شاء الله. كذلك سنتعرف إلى طباخ هذه الطليعة. ما اسم هذا الطباخ؟ عرف نفسك. إسلام، ماذا تفعل؟ نطيب الشواء. إذن هذا شواء، وهذه بطاطا مقلية. راهو مداوية، والله مداوي. داروا واش درت به؟ داويتو تبيلة تاع الشاورما. داووه بالتبيلة تاع الشاورما. ما شاء الله. يا أورد ناتورال. لما زدت ما سمعتو. هنايا عندنا الحميص، وعندنا بطاطا والعظام مشرشمين. جميل. والطليعة الأخيرة هي طليعة زيغود يوسف. هم أيضا متوترين نظرا لضيق الوقت. لنرى ماذا أعدوا لنا. السلام عليكم. عريف. معك كشاف متقدم درغالي عارف طليعة زيغود يوسف. إذن ستشرح لنا. حماس وشوا. جميل. والعظام واش حنديرو؟ نديرو في بين فريطون. جميل. طلع مخلطة مليح. جميل. وهنا نذهب إلى المطبخ. طيب فريت أومليت. هذه بطاطا مقلية. وهنا الشواء اللذيذ. هذا رويال ماشي شواء.
هذا رواية. إذا كانت هذه جولة خفيفة حول طلائع وحدة الكشاف متقدم. إذا بقيت حوالي نصف ساعة فقط، نصف ساعة هذه لكي نقيم جميع وجبات الطلائع. سأستغل الوقت في الجولة في هذه الغابة المخيفة. نلتقي فيما بعد. لاحظنا بأن الطلائع أعدوا الوجبات تاعهم ونحن القادة أين سنأكل؟ إذن هناك دخان صغير هناك، سننظر ماذا يكون. قائد هشام، السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا مرحبا. اهلا. وصل وقت الغداء والكرش جاعد. واش ناكلوا؟ تاكلوا ان شاء الله. انا ديما نخمم مع القاده، انا القاده نخمم عليهم بزاف خلاص. قاد فوق البصائر ديما نخمم عليهم. طالع. نحن القادة نظرا خلي وجدنا في الشواء، نظرا لاهتمامنا بعدة أمور كالتنظيم والتقييم والإشراف وإعداد الغداء أيضا. لم يكفينا الوقت لإعداد وجبات كثيرة، أعددنا إلا الشواء. هذا مجموعة نتاع الجوالة هم قاعدين يوجدوا في الشواء ان شاء الله. ايه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذاكم حركتوها يا جماعة. لحظات ونعلن عن النهاية. وبكره راح تمر عليكم اللجنة. بعد شوي هكا. تمر عليكم اللجنة ونقيموا كل طالعة فوق راس المشكلة اللي درتوها، ونعطيكم التقييم تاعكم. وفيها كاين شارات تاع الطبخ، كاين شارات تاع الطبخ تمر اللجنة كل طالعة. تليفون يا شيخ. هيا روح. سما طبق الواحد شوال حميص بيض. هذا هما الوجبات تاعكم. راح نذوقوا ان شاء الله. راح نذوقوا ان شاء الله. يروح. أرواح اقعد معاهم طيب لا بطاطا برشناها دائما مسنا فيها عظم. نعطيكم ملاحظة هنايا كما قال القايد ما سلقتوهاش. هو اللي قال لك مغسولة مغسولة مليح. طيبوها عباك تاكل مغسولة سواسوا عباك تاعها راهي فيها فايدة. هي راهي مليح. العارف تقدر تكتب لنا بقية شرح لنا الأطباق. قدم. اقعد. بطاطا تاع دقيش. روح ليه؟ امشي ليه؟ عندنا من صنع الإخوة نصر الله وركني الإسلام. زيد. من صنع
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.